يقول شفت الطشت وانمرت جبدي، نعاد الدهر يا زينب بدي، والله بنوايبك حسبي وقعدي، شتريد يا دهر من عندي، أنا شتريد يا دهر النوايب، بتسدد سهامك على الحبايب، كم مرة قابلتك وعاتب، لما أنجدك ما تجاوب، والله ما عندك جواب لسؤالي، أنا السؤال شليت من هالطشت حالي، خويا مسموم جبده وجده بالي، أنا بالي ريح الحزن هب وإجالي، والله تقول خويا شايل وبعد ما من رجعه، ديوانها الوسشة بالدمعة، أنا مفجوع به شلون فجعة، أنا تنشد عليها له روعة، بني قاسم إذا رأيت عمك الحسين وحيدا فريدا، في يوم يقال له عاشوراء، في أرض تسمى كربلاء، بني ذود عن عمك الحسين. الله، هنا بكى الإمام الحسين وقال إنا لله وإنا إليه راجعون. روح ابني، روح قاتل، يطلع القاسم بأبي وأمي، لكن لحظاته يسمع النداء، عم يا حسين أدركني، عليك مني السلام. يجي الإمام الحسين أول شي يسوي يقتل قاتل القاسم، ما قتل قاتل العباس ولا قاتل الأكبر ولا قاتل عبد الله الرضيع ولا واحد من أحبابه. ليش؟ لأن هذا أمانة أخي الحسن، وليد بعد شاب. ها شلون موقف؟ أطف بيش نار الدهر لو شايب، لو شايب قلبه بالحزن معذور، أنا لو شاب لو شاب فز وترخص الدمعات، لو شاب والله يما لو شاب يمر واذكر شباب الغاضرية، أنا يمر واذكر شباب الغاضرية. شقل الحسين ها بلسان حال الشاعر، يا عرسك يا جسام شلون تعوفها وفوق الثرى تنام، تدريها تهين أنا تعد ساعات ويام العرسك يا ولد يا بدر تام، يا كربلاء يا حزن وآلام. وإن يخلي يجيبه يخليه بصف علي الأكبر، منا الأكبر ومنا القاسم. تخيل الموقف، والحسين بينهما يبكي على الأكبر تارة وعلى القاسم تارة أخرى. تجي مولاتي زينب خويا أبو علي
رملة واقفة بباب الخيمة تسترخص منك، تريد الطب وتبكي على وليدها. قالها أخويا يعني أطلع؟ قالت له إيه. قام وهو يقول إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر. يعينك الله يا أبو علي، الله يعين قلبك بهاي الفاجعة اللي شفتها. تجي الوالدة تقعد يمه تقول له يوم على يوم سنين لميت، وكل يوم اقول انصار بالبيت. انا قاعد عندي امل وشقد تمنيت، وتانيت عرسك يا ابن تانيت، تاليها من دمك تحنيت. تقلن يا شان عرسك حضريت يما يا شان عرسك حضريت، وكاروك لوليدك شريت، ويا عرسك شقد ناطريت قلت بيك الحسن يندرس بيت. هذا موقف باب الدعاء. ها هنا مولاتي زينب بالعلويات على النياق من قال لهن هنا حاد الضعن مربيهن على جثث القتلى. نستعرض موقف رملة. يقول الضعن يمشي ولحظات يسمع صوت يقول له يا جمال بالله عليك وني. هياها هاي من النسوان، او هاي رملة ام العريس ام القاسم. اشتردين يا رملة يا جمال بالله عليك وننك المردحات جاسم ابني، انا المردحات جاسم ابني، يما نردت علي بيتي ابني. تقل له ظل نعاك عدله ولا ميت وجرح قلبه يا جاسم. لا نقرب هذا الطور، هذا يحبون الأخوة. اسمع ها لظل عنك عدله ولا ميت ولا ميت وجرح قلبه يا جاسم. يما يا يما ولا ميت ولا ميت جهاز العرس يما جهاز العرس يما والميت وعزمت حبايبك من كل ثنية يا يما، وعزمت حبايبك من كل ثنية. احنا بالعالم